الجمعة الماضية كان في كتير شوب فعملت لكم فيديو عن البوزة، بس الشتوية والسقعة رجعوا. خليني اروح اجيب 4 انواع hot chocolate موجودين بالسوق ونشوف اي الاطيب. المي السخنة جاهزة وال hot chocolate تبعنا جاهز. أرخص وحدة هي هيدي الشوكولاتو، جبتها ب 16000. الدومو أغلى منها ب 1000، سعرها 17000. أروبا 25000، وأغلى وحدة الكادبري سعرها 35000. لا أكيد كل وحدة ال grammage تبعها شكل، ما راح أحط زيت كمية المي للكل، هن أصلا كاتبين قديش يستحسن تحط مي. راح بلش بأرخص وحدة. Wow، هيدي هي زيت الشركة تورابيكال كابوتشينو اللي كلنا بنعرفه. شوية مي، طعمتها كتير خفيفة مع انه ما كترت ابدا مي، بتطلعوا بتحسوها سميكة. طعمتها كتير خفيفة صراحة. كمية ال powder اللي نزلت يعني منيحة نوعا ما، بس ما بعرف ليه طعمتها هالقد خفيفة. دومو هاي كرمال تشوفوا طعمة الشوكولا بدومو اكثر من هيديك صراحة بكتير، ما في طعمة sweetness كتير، بتحسوها مالي شوي عمرورة اكثر. هيدا ال hot chocolate بحب احط معه المارشميلو من فوق. عروبة. اوف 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 اوف. لهلا اكثر وحده طعمة الشوكولا فيها عميقة deep، تحسوا فيها مزبوط، عندها كثير مايلة على حلاوة، ما فيها كثير سكر، حافظة شوي بعد على مرورة الشوكولا، وهيدا اللي انا بحبه صراحة. اوه، هيدي الكادبري. اوي اوي اف، الكادبري هيدي روعة صراحة، تحسوا فيها نسبة حلاوة وبذات الوقت كمان تحسوا بطعمة حليب منيحة، نكهة الشوكولا فيها لذيذة جدا. في هي في الأروبا أكثر اثنين حبيتهم. اوف، هلا اياه بختار حسب ال mood يعني.